تاع الشباب تاعنا كبروا بمنانوك، كبروا بالسويدي، كبروا بخساني، كبروا بالحلو، كبروا بالشابة فلانة. ما كبروش على قال الله وقال الرسول. ما تعلموش العلم الشرعي، ما تعلموش العلم الدنيوي اللي ينفعهم. ما كانوش يديروا ال sport بين كانوا صغار، ما عاشروش الرجال. على بها تلقى واحد عنده 35 عام ولا 40 عام بهلول، كل شيء يشوفه زعاقه، كل شيء يشوفه تقنبير ويطنز، يعرف غير يطنز، مشي واعي بالعالم اللي راه عايش فيه، ناسي باللي ربي استخلفه فوق هذه الارض وعنده رسالة يقدمها. كنا احنا كبرنا وقرينا القران وقرينا قصص الصحابة وفهمنا الواجب تاعنا تجاه انفسنا وتجاه المجتمع اللي عايشين فيه، كون الحال تاعنا ما راهش كيما راه دروك. تهضر مع واحد عنده 35 عام ولا 40 عام بهلول، تهضر له على التاريخ ما يعرفش، تهضر له على الدين ما يعرفش، جاهل. والطامة الكبرى أنه يحسب نفسه أنه يحسن صنعه. كيفاش تعرف بالجهل تاعك والتبهليل تاعك والزعاقه تاعك؟ مين تخالط الرجال. روح صالة تاع جيدو ولا روح صالة تاع كيك بوكسينغ ولا روح صالة تاع حديد، غادي تكتشف الضعف تاعك. غادي اللي جاي يضربك، غادي اللي جاي يبهدل بيك، قد تكتشف الضعف تاعك وتولي انسان متواضع. روح صاحب الناس الملتزمين والناس اللي عندهم علم والناس اللي حافظين الدين الستين وحافظين قال الله وقال الرسول، يدعون الى الله، تكتشف الحجم تاع التقصير تاعك وتكتشف الحجم تاع الجهل تاعك. donc هاد الناس ربي يهديهم، هادو تاني خوتنا سويدي ولا منانوك ولا الدنيا والله ما تبهلل. يشاع ان منانوك تاب، بصح كاين بزاف تاع الناس راهم يتبهلوا. هو علاه يتبهل؟ parce que عايش واحد الحزن، عايش في واحد المجتمع كئيب وحزين، يحوس يرفه على نفسه بديك الزعاقه وبديك التبهليل. بصح ما على بالهش باللي هذاك التاثير غادي تولي هذيك هي الشخصية تاعك. مين تشوف بنادم يهدر تعرف الى هذا انسان يوزن ولا ما يوزنش. ريحت مع الكثير من الاعاجم من جيت الامريكان، رجعوني متواضع، ما وليش نهضر بزاف، واكتشفت الحجم تاع السخافه تاعي انا. غوريان عنده 14 عام ولا 15 عام، حافظ 60، يعرف قصص الصحابة، عنده مشاريع، يريد ان يدعو الى الله، تلقاه excellent في القراية تاعه، يتريني كيك بوكسين تلقى عنده ceinture noire، يتريني حديد تلقى ظهره ما شاء الله، طوليته ما شاء الله، صحته ما شاء الله، طريقه المشية تاعه ما شاء الله، ما تبانش معاه. انا عندي 30 عام ما نبانش مع واحد عنده 15 عام كابر في بيئة تاع رجال، ما نبانش معاه، نبان انا ولده. وهذا الشيء اللي خلاني نفطن لعمري ونحوس نفطن في خوتي. الدنيا ماشي زعاقه خوتي، الدنيا ماشي زعاقه. الناس اللي يتفرجوا منانوك، يتفرجوا السويدي، يتفرجوا ويتبهلل والضحك وكل شيء، دير في حسابك باللي ربي غادي يحاسبك على الوقت اللي عطاه لك. كونكم رجال خوتي وبركم ما تضيعوا في الوقت. كفانا تبهليل، اقسم بالله العلي العظيم. حان الوقت باش تروح تتريني، حان الوقت باش تروح تتعلم، حان الوقت باش تروح تتعلم الدين تاعك. 40 عام في عمرك ما تعرفش تقرا سورة الفاتحة بالاحكام، طامة كبرى هذه. عايش غير هكا وصاي، ما عندكش هدف في الحياة. حيوان او اشد ضلالا من الحيوان. الله يهدينا خوتي والله العظيم. زيروا رواحكم.